طبيعة القانون الفيزيائي لريتشارد فاينمان عنوان كتابنا لليوم، والصادر عام 85 900 وألف ميلادي، ليكون بمثابة مرجع ممتع ومبسط لعالم الفيزياء، وليعبر الكاتب من خلاله عن أفكاره الفيزيائية المهمة في إطار متسلسل ومنطقي، وظف فيه مبادئ العلم باتجاه شرح أفكار مبدئية كالتناظر والتماثل مثلا، وصولا إلى تحديد الفارق الواقعي بين عالمي الرياضيات والفيزياء دون التقليل من حجم الترابط بينهما. ويتكون الكتاب من 7 محاضرات ألقاها فاينمان، حاول من خلالها شد المستمع الكريم إلى عالم الفيزياء عبر التأكيد على أهميته في حياة البشرية، وصولا إلى دوره الرئيس في ولادة إبداعات وابتكارات وإنجازات أصبحت محورا رئيسيا من محاور حياة البشر. ولعل أهم ما يميز شخصية فاينمان هو قدرته على التبسيط والاعتماد على الأمثلة والنماذج التي يفسر من خلالها تفاصيل جذابة ومنطقية تحفزك على متابعة العلم والاهتمام والاكتشاف والبحث في عالم الفيزياء. وكوني من خريجي الفيزياء شخصيا، فإنني أعترف للمستمع الكريم بأن شهادتي بهذا الكتاب مجروحة حتما. دمتم بخير، وإلى لقاء قادم مع كتاب جديد. كان معكم صبري صيدم.